Coucou, coucou les filles, les youtubeuses الكل بلا générique و excuse me وانا غير انا coucou. اي اي اي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا ما ندير لكمش ال générique، ما نعطلكمش، ماشي زعما ما قدرتش، غير باش ما تتصدعوش. هذاك ال générique ما يجي يفوت، تحسي روحك راكي في مسلسل مكسيكي. Laisse tomber, c'est pas pour moi. وبالك نديرو في المستقبل. ياك les cons، ياك les cons، يا على الفرنسي، ياك les cons qui ne changent pas d'avis. En tous les cas les filles، الا تفرجتوا هذا الفيديو واللي ماهيش مابونيا، welcome in my world. تعالي إلى عالم الجمال والأناقة يا بعد قلبي، والشعر الجابوني و excuse me، oh là là. وما تنساوش un like. Voilà voilà. اليوم والله العلي العظيم غير بغيت نهضر في واحد le sujet، c'est pour ça اللي طلعت، sinon ما نطلعش اليوم اطلاقا. ولكن كنت نهضر مع الحكومة وبدينا نهضروا على ال youtubeuses، قاعدين نمنشروا. انا ما نمنشرش هكا قدام الناس، بصح كي في الخفاء افعل ما تشاء. زعما قعدت مع الحكومة وقاعدة ماشي نمنشره. شفتي هذيك بداو يطيحوا لها، شفتي هذيك هكا ما شاء الله منين راها تجيب في المواضيع هذو الحوايج تاع les youtubeuses. Voilà، قال لك شكون عدوكم ولا حرفتك. لا علينا، كاين بزاف y a des youtubeuses من دون ذكر الاسماء، وليست اهانه ولا حاجة، انا لا اريد ولا مانيش زعما نهضر لكي اهين شخصا ما، انا لا اهين احد وما قصدي حتى واحد. يعني كي راني نهضر please ما تقراوهاش parce que نعرفكم نتوما. Y a des youtubeuses كانوا الفوق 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 الفوق، ومن بعد du jour au lendemain بدات تموت، بدا يموت لهم الحوت كما يقولوا، زعما بدات تطيح، ماشي تطيح بيهم mais voilà خرجوا شوية عن السياق اللي موالفين يقدموه. وهذه زعما كي رايحة نهضر هذه الهضرة، انا نهضر على مثلا les des youtubeuses، des gens de la vie، ناس كل كي يدخل لك الغرور في حياتك، الغرور الغرور هذيك الحاجة هي اللي راح تقتلك. مثلا الا كنتي youtubeuse تقتلك، الا كنتي خدامه تقتلك. الغرور ماشي زوين اطلاقا. تواضعوا تواضعوا فالله فوق الكل. OK، وما تبدايش وكي ديري اشياء مليحة mais بصح باينة fake، باينة fake، باينة fake، ça se voit trop que c'est fake. Et ben là tu vas perdre la confiance des gens et c'est fini pour toi. يبقاو هذاك شوية اللي يحبوك و ils sont capables de te pardonner كاع واش راكي ديري، يسامحوك parce que يحبوك، mais la plus grosse majorité يهربوا عليك. Voilà، كونوا هكا، كونوا طبيعيين. Je sais pas، انا مثلا كي كون داري مقلبه نوريها، شوفوا فراشي مزبلة، داري مقلبه، شوفوا مثلا هاو je suis youtubeuse، شوفوا والله العلي العظيم غير عجزت نروح نشري un meuble، شوفوا كيفاش راه مدقدق مثلا، دقدق اللي ما بغاش تحل كاع حل فمو. Vous voyez ce que je veux dire ou pas؟ Il faut être soi-même. Sur les réseaux sociaux, il faut être soi-même. شفتوا مثلا انا مانيش نقول انا، يعني ثانية j'ai fait beaucoup de fautes sur YouTube. الحمد لله مازلتوا معايا، mais j'ai perdu beaucoup de gens. Il faut se dire، il faut dire les choses comme elles sont. انا ثانية خسرت بزاف في اليوتيوب. Voilà. ولكن عمري ما كنت مغرورة على الناس. انا tout le temps هذه الحاجة اللي صوفاتني، لأني طبيعية جدا جدا جدا. كي نطلع شعري طالع في السماء معمشة، je suis madame tout le monde. الصباح نوض رافدة القهوة تاعي. الناس maintenant qu'est-ce qu'ils cherchent؟ Ils cherchent واحد كيما هما dans la vraie vie. Voilà، راني قاعدة، هاي السلاطة تطايش في الارض، ها واش ساشيات، je sais pas، je trouve pas en fait. اني حابة نقول واحد الحاجة mais ما عرفتش كيفاش نعبر عليها، ما عرفتش. ناس يحبوا ناس طبيعيين. Voilà، je pense que c'est ça. وما لازمش ياخذك الغرور. ماشي par exemple انا ما نقولش اعوذ بالله من كلمة انا، الناس الكل يقولوا انا واعوذ بالله، زعما هذا تواضع، زعما يتواضعوا. انا متواضعة، بصح هذه تاع قل اعوذ بالله من كلمة انا، لا لا، انا. الانا بالالف التعريفيه. على اعوذ بالله من كلمة انا، وعلاش انا اعوذ بالله مني؟ حي عليا. Non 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 non، انا، moi، affirmatif. هذه تاع قل اعوذ ما هي مذكورة في الاحاديث النبويه، ما هي مذكورة في القران. قالها ما على باليش انا جحش ولا je sais pas qui a dit ça، mais انا je انا واعوذ بالله من كلمة انا وانا لا لا، non، je ne sais pas qui a dit ça. J'aurais pas dû dire جحش، اسمحوا لي، parce que je ne sais vraiment pas qui a dit ça et j'ai peur que ça se retourne contre moi. Mais على بالي بليك ماهوش حديث نبوي، وعلى بالي بليك ربي ما قالكمش قولوا اعوذ بالله من كلمة انا. Alors j'assume mes dits. Allez، merde، voilà. انا j'ai toujours été naturelle، على طبيعتي. Même انا j'ai déraillé، شفيتو كيما مثلا من août، septembre، octobre، من novembre، décembre، janvier، février، mars، avril، 6 اشهر وانا قال لك فلان علاه attaquer فيا وعلاه تهضري فيا وتاتا، حتى قريب خسرت بزاف الغاشي parce que الناس ملهم الحكايات. Au jour d'aujourd'hui، j'ai guéri de ça، ارتحت من هذه الحاجة وما بقيتش يهمني واش يقولوا عليا الناس. فهمت بليك لانني مهمه، c'est pour ça الناس تهضر فيا. C'est pour ça que maintenant je dis plus ام قالوا، ام قالوا، ام قالوا. Voilà. المهم، كي تشوفي روحك بدات تطلع بك في الحياة وقعدي كما كنتي في نفس المستوى تاع التواضع. كوني متواضعة في حياتك يا سيدتي، ما لازمش تتنفخي. ما تتنفخ الا الزبالة كي تضرب فيها الشمس، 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 السمش، le soleil، كي تضرب في الزبالة وتتنفخ، هذيك هي الحاجة اللي تتنفخ، فهمتوا؟ وقال لك خاف من الجيعان لا شبع، وما الشبعان لا جاع ما تخلعكش حالته. Voilà، c'était juste un petit conseil، faut pas le prendre comme une insulte. وبزاف راح يعرفوا رواحهم فاش راني نهضر. كونوا نتوما، نقول لكم واش يحبوا الناس. انا نقول لكم، انا نعطي لكم السر. اللي بغات تولي youtubeuse ولا بغات تولي، كيف ستنجح؟ كوني على طبيعتك. واش قالوا ريبيكا تثبت، et après je suis comme ça، je suis comme ça، je vais pas faire semblant، la sainte نيتوش، السلام عليكم ورحمة الله، وغير نطفي التليفون نقول اه قلبوا لي نمي. Non، moi je suis pas comme ça. نبغي نقول لكم قلبوا لي نمي، نقولها لكم في وجوهكم والسلام. Pourquoi je vais passer par midi، dimanche، au revoir، merci، bonsoir؟ عندي حاجة نقولها، نقولها direct. علاه نقعد انايا؟ وما تبدايش تبرقيق، التبرقيق يعني الزوخ، وانايا هاد les youtubeurs، الناس يتفرجوك une fois، deux fois، trois fois، الفضول، ومن بعد تقع الأقنعة، تسقط الأقنعة وتقع، ومن بعد يبقى لك غير القاع يتبع فيك هنايا. وكاين حوايج لا يتقبلها الجمهور العربي، وهذا الحاجة أنا فهمتها مليح مليح مليح. شفي يتحملوا سبانك، يتحملوا كل شيء، إلا تتعري عليهم ما يقبلوش. تكذبي عليهم، صحة يسلمك، هاك صحة يسلمك، ما يقبلوش. صاي تولي تباني ما نعرف شنو، تولي تباني لهم بهلولة ولا je sais pas. Et essaye de partager le maximum de ta vraie vie، ton vrai quotidien. كي تبغي تحزقي حزقي، تبغي تقرعي تقرعي، تبغي طيبي طيبي، je sais pas، كوني طبيعيه. ماشي هيا حباباتي نديكم تحوسوا، على هما مشتاقين تحواس، على عم بالكم لهم يتبعوا فينا جايين من المريخ، ما يعرفوش كوكب الارض. كون بغاو يحوسوا يروحوا يضربوا وشوايه، يتفرجوا وشوايه، ما يسحقوكش انت باش تديهم تحوسي ولا. C'est vrai que c'est bien des vlogs constructifs. Voilà، انا نسكن في باري والناس الكل عرفتني في باري. كي نمشي مثلا la Turquie ولا، نقول لكم voilà، ندير لكم vlog parce que ماهيش في البلاصة اللي انا نسكن فيها وانتم متعودين تشوفوني فيها، هذيك بالك يجوز. Mais انايا هنايا في باري وطول النهار وانا نديكم تحوسوا في باري. واش انا ما عنديش دار؟ ما نديرش الشغل؟ ما نطيب؟ ما عندي راجل؟ طول النهار وانا نسوسق؟ ما عنديش انا مع الخرجات والدخلات. وكوني طبيعيه، ما ديريش انايا وانايا. انايا مثلا عندي غير فناجل، قلت عندي فناجل، قلت داري هذه يعني باغية نخرج منها، ويك ويك عباد الله، وراني نحوس على des. Normal، ما تحشميش ب la situation تاعك وما تقعديش تخبي. زعما نوري لكم غير المكان هذا. درك انا داري مقوده كاع، مثلا هي شابه داري parce que عندي بزاف. Voilà, c'est ça ma petite maison. ها هو، شوفوا داري. Voilà, c'est un petit peu le bordel aujourd'hui, mais c'est très propre. Voilà, البالي مازال في بلاصتو. هاي داري انايا شابه وكبيره، تبان لكم في الكاميرا صغيره. انا راني عندي 35 mètres carrés quand même, c'est vraiment grand chez moi, c'est pas petit petit كيما في الكاميرا تبان صغيره. هي كبيره، الكوزينه كبيره ب salle à manger وكاع. La salle de bain، عندي salle de bain هنايا، les produits تاوعي. Voilà، عندي les toilettes، حاشاكم حاشاكم وحاشا قدركم هنايا. Je fais le maximum, j'essaye en tous les cas, même si c'est petit, j'essaye d'être propre. وعلاش خرجت من ال contexte تاع الفيديو تاعي؟ ما فهمتش. Voilà، كنت جيت كيما هذوك الزواخات اللي ساكنين داخل غيران، ندير غير هكا، عندي الباطا هذه تاع شانيل وزعما، ولا نحط لكم السكن تاوعي هكا ونقول لكم bonjour mes chéris، زعما كاين des fleurs، كاين شانيل، الناس يقولوا واه دارها شابه، parce que انا قادره نكذب عليكم في اي لحظه. دركا دركا نقدر نقول لكم j'habite dans un château، الناس الكل تامني. كون ما نوريش داري، نقول لكم انا نسكن dans un château, mais ما نحبش نوري داري parce que c'est comme ça، باش ما يجونيش السراقين يكسروا لي داري. ما نعطيكمش الصح، ونقولها لك une fois, deux fois, trois fois, quatre fois, cinq fois, un mois, 2 mois، تدخل لك في راسك بلي ريبيكا راها ساكنه في قصر. تدخل ندخلها لك في راسك بلي انا ساكنه في château، والحقيقه المره ها هي ال meuble مقربع. نقول لكم حاجه، علاه ما بغيتش نبدل الحوايج؟ والله خليا كيفاش نهضر. نقول لكم انا ما بغيتش نبدل الحوايج parce que j'en ai marre de cette baraque. Voilà pourquoi j'en ai marre, j'en ai plus que marre, j'ai envie de déménager. Alors قلبي ما بقاش يعطيني اشري وحطي. ها باش نعطيها لكم من الاخر، وليت مهتمه غير بنفسي. المواعن تاوعي هكا، je m'en fous. غير كي كنتو تعايروني بالفنجال هذاك، رحت شريت غير فنجال واحد، فنجال واحد فقط لا اكثر. OK, c'est pour ça je n'ai plus envie de m'investir. هذه هي الكلمة، m'investir, je ne veux plus. كون ما نبدلش الدار غيطرطق لي عرق في راسي. وسبحان الله، يعني ربي كي يبغي يعطيك يعطيك، ما يبغيش يعطيك ما يعطيكش. الناس كل يحوسوا على سكن يلقاو. انا راني ça fait depuis 3 mois وانايا هايمه et je vais visiter des. غير البارح j'ai visité un appartement في واحد الجهه شابه في باريس, très très bel endroit à Paris، زعما c'est parmi les quartiers les plus chics de Paris. كي دخلت، سمحوا لي، للدار على اساس داخله، شفت الدار اكثر من دار هذه، قلت له thank you. وغاليه بعدا اكثر من داري، فهمتوا؟ Thank you and goodbye and تصبحوا على خير. قوز قرمط. Non, je cherche, je cherche، وربي ان شاء الله يعطيني على حساب قلبي. الا عاد قلبي زوين، الله يعطيني حاجه زوينه، ولا ما عادش قلبي زوين، خليني في البلاصه هذه. هذا واش ندعي على روحي وهذه هي. المهم، النصيحه اللي بغيت نهضرها اليوم للبنات: تواضعوا. Si tu es une youtubeuse، تواضعي. T'as le droit de péter des câbles. T'as le droit, t'es un être humain. T'as le droit، عندك الحق تزعفي منين داك على ال followers تاوعك. انا ال followers تاوعي مانيش دايرتهم، انا دايرتهم عائله، OK؟ ومنين ذاك غادي نهضر على واحد الموضوع. كي نتلاقى مع الناس، منين ذاك يلقاوني stressée ونحب نتصور معاهم باش نفحت بالزربه، لانه انا يا سيداتي ما نديرش هكا avec tout le monde, mais ça m'est arrivé deux trois fois، ما نكذبش على ربي. Ça dépend ال mood تاعي. كي تتلاقيني انتيا، بالك انا يا راه الخرا طالع ليا لمخي، كيفاش بغيتني نضحك معاك؟ انا حالتي النفسيه كانسان، انا انسانه وحالتي النفسيه كانسان هذيك اللحظه مربى، كيفاش بغيتيني نبتسم لك؟ Impossible. ندير لك هكا bonjour, ça va et tout، هيا انت، ولا نكون مزروبه عندي un rendez-vous، هي تشدك ها واش راكي وامك بزاف. Surtout كي نقول، كي نكون مانيش مزروبه انا نطلق روحي، معروف عني. من كي نكون le travail تاع quand t'es instagrameuse, youtubeuse, il faut être ponctuel. Si tu veux qu'on te recommande, الناس يعاودوا يزيدوا يبعثوك بلايص واحد يقول لك اه elle est venue à l'heure. Surtout مع القوار، مع اللي عندهم الحوانت، مع tout le monde. Être ponctuel, c'est la base. ويا تجي تشدك، عطيني ندير معاك سيلفي، استنى ندير الفلتر، استنى ندير ايا. Je sais que t'es contente de me voir, mais lâche la grappe, ma chérie. بشوية عليك لا يطرطق لك عرق. ومن بعد معليش انا نفرح سيدي ندير معاك une photo وتبدا هاي نبدلوا الفلتر. قولي في خاطر، ويلي شنو قالوا لك عليا بالراحة، اللي تزيد تقولي قولي في خاطر نحزق على امها من الاخر. في خاطر اش من في خاطر؟ راكي تشوفي فيا رافده الميكرو لابسه الميني، اش من خاطر؟ dédicace، ديري dédicace ولا غير تحسوني انا هي الشابيلو. Je fais avec ma chérie un selfie, mais كي تشوفوا وجهي هكاك ما تزيدوش عليا parce que اصلا قادر نطرطق لك في وجهك. نقول لك la vérité, je suis un être humain avec tous mes humeurs et des fois c'est bien, des fois moi j'ai pas la vie facile. انا حياتي ماهيش حياة سهلة، j'ai pas une vie facile que je ne montre pas, que je ne partage pas avec tout le monde. Mais voilà, après ما تكثروش ثاني. Voilà. واش راكي يا حبيبه؟ اعطيني نبوس، اعطيني نعنق والسلام عليكم. نظر ما تشدينيش 6 سوايع وكان نحكي لك انا واش دارت. La dernière fois شنفت على عبد، يعني انا généralement ça m'arrive jamais ces trucs-là اللي نهضر، نفرح بالناس وكاع وحشامه. و la dernière fois كانت وحده مع وحده عنابيه مع واحد، قلت له هذه ديفاري بك هي مسكينه، فرحوا بيا هذوك العنابيات، وقال هذه مشهوره هذه، هيا زبي تقلب. هذا هو ال moment اللي نبدا نطيح فيه النمط تاعي ولا كاسكيطه. شنفت عليها هي اللي هذه، شوفوا الطريقه، هذه مشهوره هذه. وال problème moi la communauté gay, tout le monde sait que je les aime, peace and love, mais le problème نقش هذه مشهورة هذه. ويلي على المشهورات باش يخرجوا وقليل يلبسوا الفرقاني ويخرجوا. انا خويا كي نخرج نحي كاع الماكياج، كي نروح بعيد باش نقضي شغالات généralement quand je vais à Saint-Denis et tout نحي كاع الماكياج، نضرب الماسك، نضرب نواظر قد هاك كي الذبانه، ونلبس simple باش نخرج. J'ai pas besoin de regardez-moi. الى على الراجل درتو واي نروح ل Saint-Denis دايره tableau de bord في وجهي je على واش انا رحت تما غير باش ندير les extensions تاعي، هذا ما كان. Laisse tomber. Il y a des gens, franchement, après ils disent Rebecca تتكبر et tout. أنا ما نتكبر ما والو. أنا واش نتكبر؟ على واش راح نتكبر؟ هاي قولي لي باش واش راح يكبرني؟ على واش؟ بصح منين ذاك المخ تاع الإنسان ماهوش فيه. Voilà. Des fois c'est pas ta journée. Ça arrive à tout le monde. ولا أنا جاية من d'une autre planète، فهموني. والعرب تاعنا تبارك الله راكم تعرفوه. ولا لا؟ والله العلي العظيم غير هذاك النهار تلاقيت مع وحده في عمرها هي 61. شوفي صايح حتى قلت لها هيا، طيحت لها ديري هاك ديري هاك وري سنيك، اسنين نبدل الفلتر، ديري هاك بوسيني في خدي، اسنين نعاود حسيبه عيطي عيطي الجميله هيا معايا ريبيكا، وتهضر معاهم ربع ساعة وتزيد تقول لك استني استني جارتي جارتي، هيا نيك امك كاع يقودي عليا. C'est bon oh là là j'ai rien d'y réfléchir, ça m'énerve. وانتيا تكوني في واحد الموقف، هذاك السيد راهم يستناو فيك parce que t'as du travail، ويا شدك نقول لها راني مزروع وراسك وراسك وراس امك وقبر امك، ويلي كليتوه قبر يما صايت تفتت. ولا راني زعفانه دركا. Aïe aïe aïe. لا لا c'est pas possible. لازم نعاود ندير un DNA. Je suis algérienne à 100%, c'est pas possible انا من جنسية واحدة اخرى. يكذب عليك. هاي وحدي شوي excitée بصباح انا. اي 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 شبيك؟ عندي العمري كاع الى انا عبد تفو. اوه، عيني دمعوا يخ. Oh putain. انا كنت نهضر على التواضع. هوي هوي، ها ولا غانا غير متواضعة، غير كيطلعوا لي يا اختي، يطلعوا لي في الراس. لا اله الا الله محمد رسول الله. من اذا كاين واحد العباد تقول نكويهم، ويلي ويلي ويلي، ما يحشموا ما والو. الله يعطيني وجوهكم نقابل بها ديالي يخ. Ça fait du bien de rigoler والله. نقول لكم حاجة، نقول لكم ولا ما نقول لكمش؟ والله العلي العظيم غير اخرتها موت. عيشوا عيشوا حياتكم، ما تلتهوش بالناس. نيكو واستنيكو، نيكو الدنيا. وكي تموتي لا اله الا الله محمد رسول الله. السلام عليكم.